سلام بنات، بغيت اليوم نقدم لكم واحد الوصفة صراحة رائعة. ولكن قبل ذلك بغيت نعرفكم بنفسي. أنا نانو، مغربية عايشة في برلين لمدة طويلة، وإن شاء الله في الفيديوهات الجايين تعرفوا علي أكثر. وصفة اليوم هو دواء خاص بالكحبة والبرد وألم الصدر، جد فعال. مكونات ديالو هي بصلة مشلضة والعسل. فالبصلة تقريبا ملعقتين والعسل ملعقة كبيرة. للإشارة، هذه كما في العنوان هي وصفة طبيب ديال أولادي، فلمدة تقريبا 3 سنوات أنا لا أستعمل أي دواء للسعال الكحبة إلا هذا الدواء. وكما لاحظتوا أني خديت البصلة مشلضة وخلطتها مع العسل فقط. من بعد غادي نخليهم على الأقل ساعتين، وغادي تشوفوا النتيجة في آخر كيفاش غادي يولي داك العسل. بالنسبة اللي بغى يعوض العسل بالسكر الأسمر فتا هو تعطي نفس النتيجة، يعني يا إما البصلة والعسل ولا البصلة والسكر الأسمر، هادو تا هما تعطيو نفس النتيجة. وهي هاد الوصفة للكبار والصغار، وكنا تنعرفوا بمنافع ديال البصلة على الجسم والعسل. وبعد مر تقريبا ساعتين غناخدو معلقة في الصباح ومعلقة في الليل. تنتمنى انكم تشاركوا هذه الوصفه مع الاصدقاء ديالكم والاهل ديالكم، لانها وصفه سحريه مجربه وفيها الاجر الواحد قالها. اتمنى ان تعجبكم الوصفه اليوم، ولا تنسوا عمل لايك للفيديو والمشاركه في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من وصفاتي السهله والبسيطه مع نانو. وهذا هو الشكل النهائي.